وكنسمعوا بحال اللي كنسمعوا شي راديو، ومسكينه وماشي كيهضروا هو وياها في الحب، ولا بدات كتهضر له في المعقول. طن طن طن، قالت له واحد الهضرة راه ما قلناهاش في الخطابة وما بغيتش نقولها حدا بابا وداك الشيء. قالت له انا طالعه غادي نشري BM وغادي تخرج BMW يا نمي. حق الرب العالي العظيم اخوتي. ودابا محيت قالت هي غادي نخرج BM، وانا كحز قلت له الصفر بدا، هو دار ليها وكيهضر. قالت له راني باغي نشري BM 4 portes، واش 2 لتر ولا ما نعرف. المهم جبدت كل شيء، جبدت داك الموديل ديالها وداك الشيء داك الوقيته. وقالت له انا راني غادي نجي في رمضان، غادي ندوز معاك شي 15 يوم. انا قلت هذه كضرب بالصفرجل، ما شفت لابسه هي واحد الجلابه وكذا كنوريها لي. انا قلت هذه راه كضرب بالصفرجل، وانا عارفو عقلو قد هكا غادي يصدق مهزوز، وانا اللي غادي نوحل فيه، انا اللي كيعرفني وصاحبو غادي يبقى يجي انا يضربني بالحجر. المهم بدا هكا، قال لها المهم انا غادي نمشي ندخل للدار ونكمل انا وياك، انا جالس مع حكيم شوية وغادي نمشي. قالت له OK خذ راحتك. جلس معايا، قال لي شنو؟ قلت له كي داير هاد ال BM تاع حمق ولا؟ قلت له BMW، عرفتي هادي اللي قالت هاد الموديل؟ قلت له راه عليها واحد 70 مليون ولا السي محمد شنو كتخون؟ قلت له انت بان لك هاد الشيء زعما دير؟ في داك الاول بنادم كيكون مصاب ما متيقش، كيدير ليه الله اعلم اجمي والله ما نعرف. وقلت له صبر اخي يا خالد، المهم شوف سير معاها حتى لباب الدار نشوفو. وحق الرب الا كنهضر معاكم نيشان الدراري. كتمشي نهار السبت مشات الطيارة، المهم مع مسكين ما عنده ولا طوموبيل لا والو، مشاو هما واش شدو طاكسي ومشاو للمطار د فاس ولا الله اعلم كي داروا، مشاو واش في ال septième الله اعلم. ودازت، وحق الرب الا شرات ال BM بالله، قسما بالله الا مشات جلست واحد السيمانة ولا جوج سيمانات وكتطرطق لك ال BM يا نمي، وكتضرب لك فيها خالد السمية في البلاكه، اقسم بالله العلي العظيم. قلت له انت غناك الله، شتي محيت جا وراني وداكشي بالورد وكذا وضربه خالد في البلايك، شتي فوقاش هادشي والله قبل ما يبان الانترنت بالله السيد ولا لا اصحح لا غدا بان لي ولد القحبه ضرب قداش البيسيبسات ولا رجع دين مو الطاندا في نهار واحد طاندا وتاق في كرونيشان ولا كيحكم في التليفون. لا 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 خصك كدا لا، ولا كيحكم ويضرب في التليفون الراطلاط وكدا. وانا جميعي كندعي مع اخي نمشي نتهنى من التحفيه ديال الكرفين. ما كنت كنحط شي قهوة كيجي يتراضع معايا فيها الكارو، كميني معاك البريكه ارا نشعل اللي بانت عندي خصني نقسمها معاه. كنقول يا ربي تشري له حتى هولندا غير تدي الخرا. شتي هنا بنادم بدا كيتيق في راسو بزاف، وهي غي بقى فيها. عندك تسمعني المراة عاوتاني دير لي بحالو، اش من بقى فيها ولا سؤال مدام والله الا انا كنبغيك الا نيشان خليني من خرطي، وانا لا غرت راه كنغير نيشان ولا ضربت كنضرب نيشان. ايه هو تاق مازال ما داتوش كاع ما داير حتى لعبه وبدا كيتيق. والسيدة فعلا كتضرب كدا، كتضرب في كي سميتو اقسم بالله فين ما ندير شي live كنتخا، اقسم بالله العظيم اخوتي شي دعيوه للمدام ديال الدراري الله يرحم لكم الوالدين تمشي للحج. والله ما سلوقيه خاي زكريا، قسما بالله الا كنهضر معاك نيشان، قسما برب الكعبة راه الله سبحانه وتعالى كنحلف لك بالله. الله يحفظها امين يا رب، الله يحفظها لي لا خايا. ها شنو قلت لكم؟ هي المراة ردت لي message قالت لي فوتوكوبي ديالك. عرفتيش ماشي فوتوكوبي ديالي، خلينا انا مزاو. هي هادك والله الا فعلا الدراري في رمضان، وتخيس الدراري في رمضان النهار الاول جاوج الثالث شي 5 ايام في رمضان، ودا المغرب كنفطر، كنخرج لواحد القهوة حدانا كنحط قهوة وكنجلس مع داك الخضاره، كنبغي انا. هي نسمع لذاك الخضاره النهار كامل مساكن، هما كيبيعوا الخضرة وكيفطروا في القهوة وكيجلسوا تما، وحيت كيكميو وكيترخاو وكيبقاو كتبقى تسمعي. وكان كيعجبني نمشي نكمي الكارو الاول حدا ذاك الخضاره في القهوة وكنحط القهوة واحد شويه. خوتي، قسما بالله الا كتسطالي حدايا BM بيضة طيط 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 وسطاله، وكيجي نازل، هو عارف القهيوه ديالي، وجا ضارب الصاك السويك بحال اللي مشى لهولندا نيشان، ضارب السويك، السروال DesQuartz، السبرديله، ضارب الكويسكيطه. جا قال لي شرب شي عصير. قلت له عاد فطرت خالد، الله ينعل الشيطان. قلت له على سلامه المدام. قلت له عاد فطرت اصاحبي، من شي l'avocat ولا. قلت له جلس جيب شي قهوة ومبروك عليك. وكمل لها صاحبي، عاود هزينا الطبلة وكحزنا على داك الخضاره، مشينا جلسنا ليه. قال لي صافي راه جات جمي وراه جالسة معنا في الدار، خليتها مع الوالدة وكذا. تكيفنا، جا كيتكيف لا في الطوموبيل، عاد خارجه من la maison. جلس قال لي البارح ضربتها. قال لي بدات كدير لي، قال لك يلاه نمشيو نتعشاو في شي، قال لك الوالدة دايرة العشاء شويه، قال لك تعصبت ضربتها. بدا كيضربها، قودها قودها واحد التقويده خوتي، بدا كيضربها رمضان كامل معاه كيترمضن صافي تقف كرونيش هنا، عرفتيها يحيى خالد. دابا راه مسكين مشى كيسميتو راه في استراليا ولا ما نعرف، داتو قوريه قوريه عورة. وبنادم كيكون في النور وكيمشي للظلمات. وريفيه غزاله وصغيره وعندها وجايبه له ال BM في سميتو، كتبالو البلاكه في سميتو، وجايبه له الخرا كامل. وداك رمضان كامل كل نهار خارج بلبسات، هلات فيه نيشان والسوايع وكذا، والسيد تقتله بالركل والديريكتات. يا وكطلع على الدنيا في كره وكدير له نوض ونوض. وقسما بالله الا من 2000 ومن 2000 هو كيعاود لي عليها حتى 2018، وحق الرب الى 18 عام حفالي الكر ديالي عليها. وشنو هو الموضوع؟ والله الا قوتها مع داك بنت الناس. تخيل تكون كنتي بلاصة الدراري وقع لك بحال هكا. ما كانتش شتي، كان كيجي يكمي معايا كارو واحد شوية، ولات كتسرد له الفلوس اصاحبي، رجع بخير، رجع بالطوموبيل، عرفتي جابت له BM كي دايرة وكيسوق، وهي ما كتخرجش غير جالسة في الدار، غير كيدخل يعطيها القتلة ويخرج باش كيبين الناس زعما راها كتموت عليه وكذا. صدقت خرات عليه ومشات. قال لا ماشي خالد هذاك، الله ينعل الشيطان، خالد المغني الخرا. وبقاو مشاو في التالي ولا كيجي كيجلس معايا. والله الا دازت شي 5 سنين وبدا كنا كنتلاقاو غير بالليل اولا شتي والله بالنهار ما بقى كيبدا، والله ما بقى خالد الغالي، لا لا والله ما هذاك خالد المغني الخرا، خالد المغني راه في استراليا. بغيناك في الكيكه صاحبي. ها ود اخويا راه لا اله الا الله. دابا ندخل لذاك الكيك ونشوفوكم واش تفاعلوا معايا. قال لك كيربحوا 100 مليون في النهار، غادي ندخلوا نشوف. حق الله الا بقى فيا. كان كيجي يجلس معايا كيبقى يقول لي خويا هاد الكارو هادشي هو اللي كان كيعصبني. قال لي كنت كنوض معصب. قلت له دابا دخلنا عليك بالله، دابا داكشي بالمكتب. خيب بيزيكا اش بان لك هاد الليلة؟ تحياتي من نيجيريا. شوف لنا انت اش بان لك في داك نيجيريا انت هاد الليلة. المغني يحيى صاحبي راه سردت لك في كي سميتو في الواتساب تصويرتو، تعرفوا راك انت كان كيجلس معاك ديما يحيى، كتبقاو تغنيو انت وياه، كنتو كتحفيو لي كري. mais كنت كنحشم نقولها لكم. وقال لي اخايا حكيم كنتعصب وكذا وكذا، وعاش وداز في واحد ودخل في واحد النهر ديال كي كيقولوا له ديال الاكتئاب. ودخل في les nerfs ودخل بزاف ومرض مرض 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 مرض، يا دينك، مرض مرض مرض. والله داك الهولندية من تما ما دخلت لتازا، اقسم بالله الا من تما ما دخلت لتازا. جبت له الكتاب الهولنديين يقرا زعما الهولندية وكذا، قودها نيشان. هاد القحبه جات عاوتاني مبلوكي الطبون، تقودي. البارح دايرة لي المشكل. سير الله يعطي لامك العذاب، الله يعطي لامك شي قصيدة يرسمك بالطباشير ان شاء الله. بيزي قايله شدك السبع في الغابات تحلها ليه ولا يحلها لك؟ خويا رود، غادي نكون كنكويك وغادي نقطع له ترمتك ونرميها له يتلها فيك ونكمل لك ونحشيه لك في فمك، نقضي بك داك الليلة، والسبع ياكل لك ترمتك في جهة وانا ناكلك من جهة اخرى. وراه سردتك في الواتساب يا يحيى. والله خويا لا قال لي شتي وليت كنجلس معاه ومسكين. هادوك حالولو، هادو شتي هادو وهادوك حالو نيشان ولا كحل من هنا، هادوك حالو نيشان من البعيد كيبان داير النضاضر، حق الرب العلي العظيم. واش ولاني هو اجمي ما عرفتش اجمي شنو ولا داروا هذاك 100%، 100%. كنا جلسنا انا وواحد خينا في شكل، قال لي هذه دقات السحور، ومحيت مشيت قلت له جمي اخويا خالد زعما انت ما عندكش شي دقات السحور ولا شي تابعه ولا؟ قال له اخويا خوالتاتي، قال لي شتي خوالتاتي محيت ساقوا الخبر مشينا خطبنا وما قلناها لهمش، قال قطعوا الهضرة على امه وخيس خوالتاتو وخواتات مواه. دابا بنادم بغى يدير داكشي تحت الدف، دا غير مواه وصاحبو بالبيم، محيت مشى خطبو وجا وقبضت وجات في رمضان وجابت الطوموبيل في السمية وكذا، تورقت القضية، ساقوا الخبر خوالتاتو كي دار هذا منين عرفها كذا، قالت له قالوا له حقا راه جا عندها للدار كيسولو، راه كتعرف داك التقلقين، حقا ما حقا راه عرفها في واحد العرس وكذا، وراه مشينا خطبناها جاب صاحبو وانا داك الشيء على غفلة. قال لك كانوا كياكلوا وطاح لهم الشدق من الفم، داروا الجلال بالقبوب وجاو وحده مور وحده شي ربعه بهم، جاو خارجين بالصف بحال داك القطوط اللي كيدابزوا مع طومو جيري، ربعه د خوالتاتو داروا من تما ما بقاوش كيهضروا مع امه. والله ما عقلت عليه. ايوا سير تقود يا يحيى، عند دابا نرجع ل 2000 انا نجيبو، وراه سردتو لك الاخرى. شوفوا قلت له ما عندكش شي دقات السحور هكا؟ جمي جبت لي الهضرة، قلت له هادو باينة خوالتات غادي يكونوا تكاو فيك نيشان، حيتاش خوالتاتو وعنده واحد ولاد خوالتاتو من داك النوع اللي عندهم double tête، عرفتوهم الدراري داك النوع د بنادم اللي يا ربي تسمح لنا عندهم double tête هكا، كيدير الكاسكيطه كيتغطي له هاد الجهة وهاد الجهة، كيبقى بحال ال coffre-fort ال R6 هذا هكا خارج، خصو غير السطوبات والبلاكه. عندهم كل خالته عنده ثلاثة د الاولاد عندها double tête، ايه هو اللي فيه شوية الضو. وشتي لمن كيشبه لهذاك اللي بغى يتخارى مع اسلام مؤخرا وبحال اللي انعازل ما لعبش باصابة في رجلو ولا بحال هكاك داك الدري. ويا خويا مشاو يمكن تعاونوا عليه بشي فقيه، وتخيلوا والله محيت دازت ليا الدراري، دازت ليا. ونزيدكم واحد القضية الدراري، اشوف البنت محيت كتبغي، علاش انا قلت لكم ريافه، وتزوجت انا خوتي نسرد لي يحيى تصويرته، هو يحيى كي تنسالو باغي غير يخر عليه بالضحك. عرفتي يا يحيى، عرفتي ولا تنسالك؟ ونزيدكم الدراري شو دوزت معاه شي 15 يوم في رمضان، وعرفها في عرس وجا خطبها، داز داك النهار تشافها في 5 د العشية في الجرده، هضر معاها قال لها نجي لداركم، لا غدا قالت له اجي لدارنا، اجي ها العنوان هكذا. الخميس مشى لعندها، وتخيلوا الخميس يلاه شافها في هذا، مشات السبت مشات ما لاقاها ما والو، دوز معاها 15 يوم في رمضان. مشات ومحيت تزوجت سمات ولدو عليه. حق ربي لا سمات ولدو. حتى هادي بنت القحبه حمقاتو وفرطت، وفي التالي سمات ولدو عليه. قالت له داك البنت اللي كانت جابت له النمره، قالت له والله الا سمات ولدها عليك، سماتو خالد. تما رجع عاوتاني قاسو الحمق، ولا 6 شهور وكيشعل الكارو هاكو بالمقلوب. جا عاوتاني حفا ليك الريعان موراها، قال لي راه سمات الولد عليا. هبل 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 يا خويا، شنو داز عليه يا دينك. والمشكلة كان في اوج العطاء، مازال الصغر، وبحال اللي ولا شيباني. انت حيت كتجيك الدقة انت شيباني وكذا، صافي كتكون خارف، وحيت كتكون عاد كطير وساقولوا الخبار الجيران والدراري، وكيجيب البي ام وكذا. واحد شوية ولا كيخرج بداك الصنداله الزرقاء مشبكه، كيدبري على البريكه الشعلة، والشعله ما عندوش.